من البيت ما ارتاح. مهند مهند يا معود، اقعد، اريدك بموضوع، بس لا تاخذه بغير قصد. ها فاطمة، ايش عندك اليوم؟ طلبات؟ انا متعلم على طلبات، اكو شيء جديد؟ لا عيوني، انا ما جايتك لا بطلب ولا شيء، بس علاوي كل جاي يغثني ويضوجني، وكل شيء اني ما مسويت له، هم ما يصير هيجي ترى. فاطمة، ايش عندك مخلي علاوي براسك؟ ترى علاوي فقير، شنو مسوي لي شيء؟ محاكيك؟ اني ابد ما خلته ببالي، بس لو اكو كاميرات بالبيت كان نشوف جاي يسوي هو بيه. كان النسوان بيجن شغله مو حلوة، من تشوفن اثنين اخوان متراهمين وقاعدين ببيت واحد ما ترضن الا تفرقنهم، بس هاي خليها ببالك، اخوي وما عوفه للموت. مهند، تظل بهاي عقليتك وتفكيرك هذا، بس اني ابد مو هيك، بس هسه بعد تثبت لك الايام مو اني. خل اقوم احسن لي. ها اخويا مهند، شلونك؟ ما خاف عبالك اخوك ينساك، حتى من اطب للاسواق اجيب لك شيء وياي، قلبه ما يعطيني. هاي كيكة الاسفيرش او هذا المشروب الغازي الاسفيرش، هاي نازله جديدة كلش طيبة. ها اخوي.